العربي اهم شغله عنده خيو ناموسه. مظبوط. بما انه انتم خيو فتم على هاي القرية، احنا نطلب منكم الناموس. تمام. ايه. وكرامة الناس. كرامة الناس والاطفال، نريد منكم ان لا تروعوا الاطفال. جايين لعندكم مشان نحرركم مو مشان نستعبدكم. بارك الله فيكم. تمام يا حجي. بارك الله. كردي عربي مسيحي كلياتنا. والله شوف شوف، خذ مني هاي الكلمة، كلمة اخر نهار نحن كل واحد بيتعدى على ارضنا وبيتعدى على شعبنا نحن بدنا ننفعسه بالصرمية. تفضل. تمام يا حجي؟ جزاك الله خير. نحن اخر نهار اخوي، نحن والكردي وكله ما في عندنا عنصرية. جزاك الله خيرا. تمام يا حجي؟ هلا بالوقت الحالي ولا انا بطلب منكم طلب انه تساعدونا اذا في الغام مشان ما يصيب شيء للاولاد، الكم تدلونا على مكان الغام. الغام لا يوجد. الغام لا يوجد. عمي عبد الله هو يعرف كل شيء. شوف بقول لك، احنا الحمد لله نقعد هنا. هلا اشو شعوركم؟ بدي اعرف ايش شعوركم. والله بصراحة لا لا لا، بس هالساعتين اطمنا. هلا لا لا كنا خايفين من الاشتباك يعني. عمو ما تسمعوا على الجيش الحر، الجيش الحر قدوا بدهم يحرقوا. والله قلنا، والله الجيش الحر الاولي كان يجي اولي يا حجي. قبل الجبهة. في عالم انهزمت من المنطقة، يعني بيوت طلعت بيرجع بيرجع بيرجع، ما عاد بقول له شو تسوي. مشان الحواجز. نحن اخويا مشان الحواجز صارت بالطريقة الرقم. ما في حواجز اخر النهار، كلياتنا اخويا. ان شاء الله. نحن جايين بس لحزب البي الكردي اخونا. الكردي اخونا، نحن جايين بس لحزب البي. تمام؟ لانه إلنا اخوانه. اشكركم والله يوفقكم والله يبيض عرضكم ويبيض حماكم وحتى رؤساءكم، الله يوفقكم. الله يسلمك. والله العظيم اني سنتين واني اشتكي وما اعطوني اي حل. بيت هذا البيت لا صار وسووه خراب. هاي حررنا لك وصار البيت. تسلم والله والله. اريدكم طيبين وسالمين، وان شاء الله تنتصرون عليها من هين الجبل سنجار. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله.